أوديوتاب تقدم ملخص كتاب نعمة عدم الكمال. تخلى عمن يفترض أن تكون عليه وتقبل ذاتك. دليلك لحياة بكامل قلبك، للكاتبة برينيه براون. ترجمة ونشر مكتبة جرير. يقرأه عليكم سعيد ولد محمد. مقدمة: العيش بكامل القلب. إن العيش بكامل القلب يدور حول الانخراط في حياتنا من موطن الإحساس بالجدارة. إنه يعني تنمية الشجاعة والتعاطف والتواصل، كي نستيقظ في الصباح فنفكر: مهما كان ما سيتم وأيا ما كان ما سيتبقى، فأنا كفاية. إنه الذهاب إلى السرير ليلا وأنت تفكر: نعم، أنا غير مثالي وضعيف وأحيانا خائف، لكن هذا لا يغير حقيقة كوني أيضا شجاعا وجديرا بالحب والانتماء. الرحلة: إن العيش بكامل القلب ليس اختيارا لمرة واحدة، إنه عملية. في الواقع أعتقد أنه رحلة لعمر كامل. وقبل الشروع في أي رحلة ومن بينها هذه، من المهم أن نتحدث عما نحتاج لجلبه معنا. ما الذي يتطلبه الأمر للعيش وللحب من موطن الإحساس بالجدارة؟ كيف نتقبل عدم مثاليتنا؟ كيف ننمي ما نحتاجه ونتخلى عن الأشياء التي تعوقنا؟ الإجابة عن كل هذه الأسئلة هي الشجاعة والتعاطف والتواصل. هذه هي الأدوات التي نحتاجها لنشق طريقنا في رحلتنا. إن كنت تفكر: هذا عظيم، علي فقط أن أكون بطلاً لأحارب الكمالية، فأنا أفهم وجهة نظرك. إن الشجاعة والتعاطف والتواصل تبدو جميعاً مبادئ مثالية كبيرة ونبيلة، لكن في الواقع هي ممارسة يومية. حين نمارسها بالقدر الكافي، تصبح تلك الهبات الرائعة بحياتنا. والأخبار الجيدة هي أن نقاط ضعفنا هي ما يجبرنا على أن نستدعي هذه الأدوات الرائعة. لأننا بشر، ولأننا بشريون غير كاملين بصورة فائقة الجمال، يتاح لنا أن نتدرب على استخدام أدواتنا يومياً. وبهذه الطريقة الشجاعة والتعاطف والتواصل تصير نعم عدم الكمال. اللحظات الحاسمة. هذا الكتاب مليء بكلمات لمفاهيم كبيرة مثل الحب والانتماء والمصداقية، وأظن أنه من المهم للغاية أن نعرف الكلمات المطاطية المترامية هنا وهنا كل يوم، لكنها نادراً ما تشرح. وأظن أن التعريفات الجيدة ينبغي أن تكون متاحة وقابلة للتطبيق. ولقد حاولت أن أعرف هذه الكلمات بطريقة ستساعدك على فك غموض المصطلح واستكشاف مكوناته. وحين نحفر عميقاً متجاوزين الكلمات التي تشعرنا بشعور طيب، ونستكشف الأنشطة اليومية التي تضع القلب في حالة العيش الكامل، فسنتمكن من رؤية كيف يعرف الناس هذه المفاهيم التي تقود أفعالهم ومعتقداتهم ومشاعرهم. ما آمل في الإسهام به. هذا الكتاب مليء بالموضوعات القوية مثل التعاطف مع الذات والرضا والشكر، ولست أول من يتحدث عن هذه الموضوعات، ويقيناً لست أذكى الباحثين أو أكثر الكتاب موهبة، ولكنني مع هذا أول من يشرح كيف تعمل هذه الموضوعات بمفردها ويجمعها للإعداد لعيش حياة بكامل القلب. وربما الأكثر أهمية أنني أول شخص يأتي هذه الموضوعات من منظور شخص قضى سنوات في دراسة الخزي والخوف. الشجاعة تبدو رائعة، لكننا نحتاج إلى الحديث عما تتطلبه من ترك ما يظنه الآخرون وراءنا. وبالنسبة للكثير منا هذا أمر مخيف. إن التعاطف شيء نرغب فيه جميعا، لكن هل نحن راغبون في النظر إلى كيف أن وضع الحدود وقول لا مكون أساسي للتعاطف؟ أنحن راغبون في قول لا، حتى إن كان هذا محبطا لأحدهم؟ الانتماء مكون أساسي للعيش بكامل القلب، لكن في البداية علينا أن نستعد له بقبول الذات. إن إتيان العمل بفهم كامل لكيف تبقين أشرطة الخزي وأشباحه خائفين ومنكمشين أتاح لي أن أقوم بأكثر من مجرد تقديم أفكار رائعة. فهذا المنظور ساعدني على مشاركة استراتيجيات حقيقية لتغيير حياتنا. إن أردنا أن نعرف لماذا نحن جميعاً خائفون للغاية من أن نسمح لنفوسنا الحقيقية أن تظهر وتعرف، فعلينا أن نفهم قوة الخزي والخوف. إن لم نكن قادرين على مواجهة أفكار كونك لست جيداً بما فيه الكفاية ومن تظن نفسك،
فلا يمكننا أن نتقدم. إن امتلاك زمام قصتنا يمكن أن يكون صعباً، لكنه لا يقارب صعوبة قضاء حياتنا هاربين منه. وتقبل نقاط ضعفنا مخاطرة، لكنه لا يقارب خطر اليأس من الحب والانتماء والمتعة. تلك التجارب التي تجعلنا بأكثر أحوالنا ضعفاً، فلن نكتشف القوة اللانهائية للنور إلا عندما نتحلى بالشجاعة الكافية لاستكشاف الظلمات. الشجاعة والتعاطف والتواصل، نعم عدم الكمال. إن ممارسة الشجاعة والتعاطف والتواصل في حياتنا اليومية هي الكيفية لتنمية إحساسنا بالجدارة والاستحقاق. الكلمة الرئيسية هنا هي ممارسة. كتبت ماري ديلي: إن الشجاعة فضيلة تحصل عليها عن طريق تحويلها إلى عادة، فأنت تحصل عليها بفعل الأفعال الشجاعة. الأمر يشبه تعلم السباحة بأن تسبح، فأنت تتعلم الشجاعة بأن تتشجع. وهذا صحيح بالنسبة للتعاطف والتواصل، فنحن ندعو التعاطف إلى حياتنا حين نتصرف بتعاطف نحو أنفسنا والآخرين، ونشعر بالتواصل حين ننفتح ونتواصل. يكره الخزي حين نسعى للتواصل ونقص قصتنا، فهو يكره أن يحاط بالكلمات، ولا يمكنه أن ينجو من المشاركة، فالخزي يعشق السرية. وأخطر شيء لفعله بعد تجربة مخزية هو أن تخفي قصتك. لكن إليكم الجزء المخادع بشأن التعاطف والتواصل. لا يمكننا فحسب أن نخبر أي شخص. الأمر ليس بهذه البساطة. لدي الكثير من الأصدقاء الجيدين، لكن هناك فقط حفنة من الأشخاص الذين بوسعي الاعتماد عليهم لممارسة التعاطف حين أكون في كهف الخزي المظلم. إذا شاركنا قصتنا المخزية مع الشخص الخطأ، فمن الممكن بسهولة أن يصبح هذا الشخص جزءاً إضافياً من الحطام المتناثر بعاصفة خطيرة بالفعل. إننا نريد تواصلاً صلباً في مواقف مثل هذه، شيء مشابه لشجرة متينة العود أصلها ثابت في الأرض. ونحن بالتأكيد نرغب في تجنب الآتي: 1. الصديق الذي يسمع القصة ثم يشعر بالخزي من أجلك بالفعل، فيشهق ثم يؤكد كم ينبغي عليك أن تكون مرتاعاً، ثم يكون هناك ذاك الصمت المحرج. 2. الصديق الذي يستجيب بالعطف بدلاً من التعاطف. 3. الصديق الذي يريدك أن تكون مثالاً للجدارة والمصداقية، لا يمكنه أن يساعدك لأنه محبط للغاية بسبب عدم كمالك. 4. الصديق غير المرتاح مع الضعف حتى إنه يوبخك. 5. الصديق الذي يخلط ما بين التواصل والفرصة ليعلو عليك. بالطبع جميعنا قادرون على أن نكون كل أولئك الأصدقاء، لا سيما إذا أخبرنا أحدهم قصة تصل مباشرة إلى جمرة الخزي الخاصة بنا. نحن بشر غير كاملين وضعفاء. من الصعب أن نقوم بالتعاطف حين نعاني مع مصداقيتنا، أو حين يكون شعورنا بجدارتنا غير متوازن. حين نبحث عن التعاطف، نحتاج إلى شخص مستقر في جذوره بعمق ويستطيع التمايل، والأهم أن يكون شخصاً يقبلنا بنقاط قوتنا ومعاناتنا. علينا أن نحترم معاناتنا بمشاركتها مع شخص اكتسب عن استحقاق حق سماعها. حين نبحث عن التعاطف، يدور الأمر حول التواصل مع الشخص المناسب في الوقت المناسب عن الموضوع المناسب. ثق بي حين أقول لك إن الخزي والخوف لا يحتملان هذا النوع من التواصل القوي المتبادل بين الناس. وهذا بالضبط هو سبب كون الشجاعة والتعاطف والتواصل هي الأدوات التي نحتاجها لرحلة العيش بكامل القلب. وهذا هو السبب أنني أستطيع أن أسمي الشجاعة والتعاطف والتواصل نعم عدم الكمال. حين نكون راغبين في أن نكون بشريين وحقيقيين، فإن هذه النعم تستمر بالعطاء. الشجاعة موضوع كبير في حياتي، فأنا إما أنني أصلي لأحظى ببعض منها، أو أشعر بالامتنان لإيجاد القليل منها، أو أقدرها في الآخرين، أو أدرسها. لا أظن أن هذا يجعلني مميزة، فجميعنا نرغب في التحلي بالشجاعة. الشجاعة هي واحد من أهم الصفات التي تجمع بها الأشخاص الذين يعيشون بكامل قلوبهم، وليس فقط أي نوع من الشجاعة. فقد وجدت أن العيش بكامل القلب يتطلب شجاعة العادية، وإليكم ما أعنيه.
كان لكلمة الشجاعة تعريف مختلف للغاية عن تعريفها الشائع اليوم. فالشجاعة في الأصل كانت تعني أن تفصح عما يدور ببالك بأن تقول كل ما بقلبك. وبمرور الوقت تغير هذا التعريف، واليوم الشجاعة مرادفة أكثر لأن تكون بطولياً، والبطولية مهمة ونحن نحتاج قطعاً لأبطال، لكنني أظن أننا فقدنا الاتصال بفكرة أن الحديث بأمانة وبانفتاح عمن نكون وعما نشعر به وعن خبراتنا الجيدة والسيئة هو تعريف الشجاعة. فالبطولة غالباً تدور حول وضع حياتنا على المحك، والشجاعة المعتادة تدور حول وضع نقاط ضعفنا على المحك. وفي عالم اليوم هذا شيء استثنائي. إننا نرى الشجاعة كل يوم، نراها حين يطلب الناس المساعدة. هل تعلم كم هو شجاع للغاية أن تقول لا أعرف حين تكون على ثقة بأن كل من حولك يفهمون الأمر؟ للشجاعة تأثير موجي تصاعدي، ففي كل مرة نختار فيها الشجاعة نجعل كل من حولنا أفضل قليلاً، والعالم أكثر شجاعة بقليل، وعالمنا يمكنه أن يحتمل أن يصير أكثر بقليل عطفاً وشجاعة. التعاطف ليس استجابتنا الأولى للمعاناة. لا أعتقد أن التعاطف هو استجابتنا الافتراضية للألم، فأنا أؤمن أن استجابتنا الأولى للألم، سواء ألمنا نحن أو ألم شخص آخر، هي حماية أنفسنا. فنحن نحمي أنفسنا بالبحث عن شخص أو شيء لنلقي عليه باللوم، أو في أحيان أخرى نحصن أنفسنا بالتحول إلى الحكم أو بالدخول إلى نظام أصلح الأمر على الفور. عند تنمية التعاطف نعتمد على كامل خبرتنا، معاناتنا، شفقتنا، وكذلك قسوتنا وخوفنا. ينبغي أن يكون الأمر هكذا، فالتعاطف ليس علاقة بين الشافي والجريح، إنه علاقة بين أنداد. فقط حين نعرف ظلامنا جيدا يمكننا أن نكون حاضرين عند ظلام الآخرين. فالتعاطف يصير حقيقيا حين نعترف بإنسانيتنا المشتركة. إن قلب التعاطف هو في الواقع القبول، فكلما كنا أفضل بتقبل أنفسنا والآخرين صرنا أكثر تعاطفا. حسنا، من العسير أن نتقبل الناس حين يؤذوننا أو يستغلوننا أو يعاملوننا بسوء، لكن هذا البحث قد علمني أنه إن أردنا بحق أن نمارس التعاطف فعلينا البدء بوضع الحدود وجعل الناس مسؤولين عن سلوكهم. نحن نعيش في ثقافة اللوم، ونريد أن نعلم من المتسبب في الخطأ وكيف سيدفع ثمنه. وفي عوالمنا الشخصية والاجتماعية والسياسية نقوم بالصراخ كثيرا وبتوجيه الاتهامات، لكننا نادرا ما نجعل الناس مسؤولين. كيف يسعنا هذا ونحن مجهدون للغاية من الصراخ والهياج، حتى إننا لا نملك الطاقة لوضع عواقب ذات معنى وتطبيقها؟ ألن يكون من الأفضل أن تكون أكثر عطفاً ومع هذا أكثر حزماً؟ كيف سيبدو عالمنا ومنازلنا إن كنا نلوم بصورة أقل ولنا احترام أكبر للحدود؟ جعل الناس مسؤولين هو عمل أكثر بكثير من إشعارهم بالخزي ولومهم، لكنه كذلك أكثر فعالية. فإشعارهم بالخزي ولومهم دون مساءلة أمر سام للعلاقة بين الأزواج والعائلات والمنظمات والمجتمعات. أولاً، حين نخزي الأشخاص ونلومهم ينقل هذا التركيز من السلوك الأصلي محل النظر إلى سلوكنا نحن. وإضافة إلى هذا، إذا لم نتابع بفرض العواقب المناسبة فسيتعلم الناس أن يتجاهلوا مطالبنا حتى إن بدت كتهديدات أو إنذارات. من العسير علينا أن نفهم أنه بوسعنا أن نكون متعاطفين ومتقبلين بينما نجعل الناس مسؤولين عن سلوكياتهم. بوسعنا هذا، وفي الواقع هذه هي أفضل طريقة لفعل هذا. يمكننا أن نواجه شخصا ما بسلوكه، أو فصل موظف من العمل، أو جعل طالب يرسب، أو تأديب طفل دون تعنيفه أو التحقير من شأنه. والمفتاح هو أن تفصل بين الناس وبين سلوكياتهم، أن تواجه ما يفعلونه دون أن تواجه ذواتهم. حين نفشل في وضع الحدود وجعل الناس مسؤولين نشعر بأننا مستغلون ونعامل بسوء، وهذا هو السر لماذا نهاجم أحيانا ذواتهم، وهو أمر أكثر إيذاء من معالجة سلوك أو اختيار.
ومن أجل صالحنا نحن ينبغي علينا أن نعي أنه من الخطير لعلاقاتنا وجودة حياتنا أن نغرق في الخزي واللوم أو أن نمتلئ بالغضب الأخلاقي. من المستحيل أيضاً أن نمارس التعاطف من متكأ الشعور بالحنق. إن كنا سنمارس التقبل والتعاطف فإننا نحتاج للحدود والمسؤولية. التواصل. أعرف التواصل بأنه الطاقة التي توجد بين الناس حين يشعرون بأنهم مرئيون ومسموعون ومحل تقدير، حين يكون بوسعهم أن يعطوا وأن يتلقوا دون نقد، وحين يستقون العون والقوة من العلاقة. في كتابه الذكاء الاجتماعي يستكشف دانيال جولمان كيف أكدت أحدث الاكتشافات بعلمي الأحياء والأعصاب أننا مجهزون للتواصل، وأن علاقاتنا تشكل طبيعتنا الحيوية وكذلك خبراتنا. من المدهش أن التواصل الذي نختبره في علاقاتنا يؤثر على الطريقة التي ينمو بها مخنا ويعمل، وحاجتنا الداخلية للتواصل تجعل عواقب الانفصال خطيرة وحقيقية للغاية. في بعض الأحيان نظن أننا متواصلون. التقنية على سبيل المثال قد صارت نوعاً من الاحتيال على التواصل، جاعلة إيانا نصدق أننا متواصلون بينما نحن لسنا كذلك، على الأقل ليس بالطرق التي نحتاج أن نتواصل بها. ففي عالمنا المهووس بالتقنية خلطنا بين القدرة على الحديث والشعور بأننا متواصلون. فقط بمجرد كوننا متصلين لا يعني أننا نشعر بأننا مرئيون ومسموعون. رحلة العيش بكامل القلب ليست طريق المقاومة الأيسر، إنها طريق الوعي والاختيار. ولأكون صريحة، إنها ضد الثقافة السائدة قليلاً. فالرغبة في قص قصتنا والشعور بألم الآخرين والتواصل الحقيقي بالعالم غير المتواصل ليس شيئاً في وسعنا فعله بنصف قلوبنا. استكشاف قوة الشعور بالحب والانتماء وأن تشعر بأنك كافٍ. الحب والانتماء شعوران أساسيان في الخبرة الإنسانية، وإذا أردنا أن نختبر الحب والانتماء فعلينا أن نؤمن بأننا جديرون بهما. حين نتخلى عما يظنه الآخرون ونمتلك قصصنا نحظى بالوصول إلى شعورنا بجدارتنا، الشعور بأننا كفاية كما نحن وأننا جديرون بالحب وبالانتماء. حين نقضي عمراً نحاول المباعدة ما بين أنفسنا والأجزاء من حياتنا التي لا تلائم ما نظن أن علينا أن نكونه، فإننا نقف خارج قصتنا ونسارع السعي خلف شعورنا بجدارتنا بالاستمرار بالأداء والإتقان والإرضاء والإثبات. وإحساسنا بالجدارة هذه الجزئية المهمة للغاية التي تمدنا بمدخل للشعور بالحب والانتماء يعيش داخل قصتنا. أعظم تحد لأغلبنا هو أن نؤمن بأننا جديرون الآن في هذه اللحظة، فالجدارة ليست لها متطلبات مبدئية، فقد وضع الكثيرون منا بعلم أو سمحوا بغير علم أو سلمت إليهم قائمة طويلة بمتطلبات الجدارة المبدئية. بالإضافة إلى التخلي عن لو وعن متى، هناك جزئية أساسية أخرى بامتلاك قصتنا وإعلان جدارتنا، وهي الحصول على فهم أفضل للحب والانتماء. فبصورة غريبة بما يكفي نحتاج إليهما بصورة ماسة، لكننا يندر أن نتحدث عما هما عليه حقيقة وكيف يعملان. تعريف الحب والانتماء. بمقدار ما نحتاج ونرغب في الحب فإننا لا نقضي الكثير من الوقت في الحديث عما يعنيه. الحب هو الصورة المنعكسة بمرآة للخزي. نحن نرغب بشدة ألا نشعر بالخزي ونحن غير راغبين بالحديث عنه، ومع هذا فالطريقة الوحيدة لمعالجته هي بالحديث عنه. ربما نكون خائفين من موضوعات مثل الحب والخزي، ومعظمنا يفضل الأمان واليقين والوضوح، فالخزي والحب مثبتان في ضعفنا ورقتنا. والانتماء موضوع أساسي في الخبرة الإنسانية، لكنه نادراً ما نناقشه. إن الاندماج والانتماء ليس نفس الشيء، وفي الواقع يقف الاندماج عقبة في طريق الانتماء. فالاندماج يدور حول تقييم موقف ثم تتحول إلى من تحتاج أن تكونه ليقبلك الناس. والانتماء على النقيض لا يتطلب منا أن نغير ماهيتنا، بل يتطلب منا أن نكون كما نحن تماماً. الأمور التي تعترض طريقنا. إن أردنا أن نعيش وأن نحب بكامل قلوبنا، وإن رغبنا في الانغماس في العالم من موضع الشعور بالجدارة،
فعلينا أن نتحدث عن الأمور التي تقف بالطريق، لا سيما الخزي والخوف والضعف. إن الخزي هو ذلك الشعور الدافئ الذي يغمرنا ويجعلنا نشعر بأننا صغار ومعيبون ولسنا جيدين بما يكفي. إن رغبنا بأن ننمي المرونة ضد الخزي، أي القدرة على التعرف على الخزي والخوض عبره، بينما نحافظ على شعورنا بالجدارة والمصداقية، فعلينا أن نتحدث عن سبب حدوث الخزي. أساسيات المرونة ضد الخزي. إليكم أول 3 أمور تحتاجون لمعرفتها عن الخزي. 1. جميعنا نصاب به. الخزي شعور عالمي، وهو أحد أكثر المشاعر الإنسانية بدائية مما نمر به، والوحيدون الذين لا يمرون به تنقصهم القدرة على الشعور بالشفقة والتواصل الإنساني. 2. جميعنا يخشى الحديث عن الخزي. 3. كلما قل حديثنا عنه زادت سيطرته على حياتنا. الخزي بصورة أساسية هو الخوف من أن نكون غير محبوبين. إنه النقيض الكامل لامتلاك قصتنا والشعور بالجدارة. في الواقع، تعريف الخزي الذي طورته من بحثي هو: الخزي هو الشعور أو التجربة شديدة الألم التي نمر بها حين نعتقد أننا معيبون، ولذا نحن غير جديرين بالحب والانتماء. الخزي يبعد الشعور بالجدارة بإقناعنا أن امتلاك قصتنا سيؤدي إلى أن يقلل الناس من نظرتهم لنا. الخزي مداره الخوف، فنحن نخشى أن الناس لن يعجبوا بنا إن علموا حقيقة من نكون ومن أين نأتي وما نؤمن به وكم نعاني. يرغب الناس غالباً في الاعتقاد بأن الخزي مقصور على من نجوا من صدمات مروعة، لكن هذا ليس بصحيح. فالخزي شعور نمر به جميعاً، وبينما نشعر بأنه يختبئ بأعمق زوايانا، فإنه بالفعل يميل إلى التوغل بكل الأماكن المألوفة، ومن بينها مظهرنا وصورة الجسد والعائلة والتربية والمال والعمل والصحة. وإن كنا جميعاً نشعر بالخزي، فالخبر الجيد أننا جميعاً قادرون على تنمية المرونة في مواجهته، والمرونة في مواجهته هي القدرة على التعرف عليه والخوض عبره بصورة بناءة، بينما نحتفظ بشعورنا بالجدارة والمصداقية. وبالنهاية ننمي المزيد من الشجاعة والتعاطف والتواصل نتيجة تجربتنا. والشيء الأول الذي نحتاج إلى فهمه بشأن المرونة في مواجهته هو أنه كلما قل حديثنا عنه زاد نصيبنا منه. يحتاج الخزي إلى أمور 3 ليخرج عن السيطرة في حياتنا: السرية والصمت وإصدار الأحكام. وبعد عقد من البحث وجدت أن الرجال والنساء ذوي المستويات العالية من المرونة في مواجهة الخزي يتشاركون هذه العناصر ال4: 1. يفهمون الخزي ويتعرفون على الرسائل والتوقعات التي تسببه عندهم. 2. يمارسون الوعي الضروري بالفحص الحقيقي للرسائل والتوقعات التي تخبرنا أن كوننا غير كاملين يعني أننا غير كافين. 3. يسعون للتواصل ويشاركون قصصهم مع الأشخاص الذين يثقون بهم. 4. يتحدثون عنه، يستخدمون كلمة الخزي ويتحدثون عما يشعرون به ويطلبون ما يحتاجون إليه. ما الفرق بين الخزي والشعور بالذنب؟ نستطيع أن نفهم الفرق بين الخزي والشعور بالذنب بصورة أفضل على أنه الفرق بين أنا سيء ولقد فعلت أمراً سيئاً. فالشعور بالذنب يعني لقد فعلت أمراً سيئاً، والخزي يعني أنا سيء. الخزي يدور حول من نكون، والشعور بالذنب يدور حول سلوكياتنا. فنحن نشعر بالذنب حين نقارن شيئاً فعلناه أو فشلنا في فعله مع نوع الشخص الذي نرغب في أن نكونه. إنه شعور غير مريح لكنه مفيد. فحين نعتذر عن أمر فعلناه أو نعوض الآخرين أو نغير سلوكاً لا نشعر بشعور طيب بشأنه، فإن الشعور بالذنب يكون غالباً محفزاً، فهو قوي مثل الخزي لكن أثره غالباً إيجابي، بينما الخزي غالباً أثره مدمر. حين نرى الناس يعتذرون أو يقومون بتعويضات أو يستبدلون سلوكيات سلبية بأخرى أكثر إيجابية، فإن الشعور بالذنب غالباً ما يكون هو المحفز وليس الشعور بالخزي. في الواقع في بحثي وجدت أن الخزي يخرب ذلك الجزء منا الذي يؤمن بأنه في وسعنا أن نتغير وأن نقوم بما هو أفضل. كيف يبدو الخزي؟
لكي نتعامل مع الخزي، بعضنا يبتعد عنه بالانسحاب والاختباء وإخراس أنفسنا وإخفاء الأسرار. بعضنا يتقدم نحوه بالرجاء والاسترضاء، وبعضنا يتحرك ضده في محاولة الحصول على قوة فوق الآخرين بأن نكون عدوانيين وباستخدام الخزي لمحاربة الخزي. إن أردنا أن نعيش بالكامل دون الخوف المستمر من عدم الكفاية، فعلينا أن نمتلك زمام قصتنا، وعلينا أيضاً أن نستجيب للخزي بطريقة لا تفاقم منه. وطريقة فعل هذا هي بالاعتراف حين نكون بحالة الشعور بالخزي كي نتمكن من التصرف بقصد. وأيسر طريقة لتعرف بها الخزي هي أن تحصل على وعي بأعراض شعورك به. حين نكون بحالة الشعور بالخزي فإننا لا نكون ملائمين للتعامل مع الناس. نحتاج إلى أن نعود للوقوف على أقدامنا الشعورية قبل أن نفعل أو نقول أي شيء، أو نرسل بريداً إلكترونياً، أو نرسل رسالة نصية بشيء سنندم عليه. إن أردت أن تبدأ بمرونتك في مواجهته والمطالبة بقصتك، فابدأ بهذه الأسئلة، فاكتشاف أجوبة هذه الأسئلة يمكن أن يغير حياتك. 1. من تصر عليه حين تحاصر بزاوية الشعور بالخزي تلك؟ 2. كيف تحمي نفسك؟ 3. من تتصل به لتتخطى الأمور اللئيمة المؤذية أو نوبات الاختباء أو محاولات إرضاء الناس؟ 4. ما أشجع أمر يمكنك فعله لنفسك حين تشعر بالضآلة والجرح؟ المنشور الإرشادي رقم 1: تنمية المصداقية، التخلي عما يظنه الناس. هناك أشخاص يمارسون الأصالة والمصداقية بوعي، وهناك أشخاص لا يفعلون هذا، وهناك يقيناً ممن هم يتحلون بالمصداقية في بعض الأيام ويفتقرون إليها في أيام أخرى. رغم أنني أعلم الكثير عن المصداقية وأنها غاية أعمل لها، فإنني كنت مفعمة بالشك في النفس أو الخزي، بوسعي أن أبيع نفسي وأن أكون أي شخص تحتاجني لأن أكونه. وفكرة أنه بوسعنا اختيار المصداقية تجعل معظمنا يشعرون بالأمل والإجهاد. معظمنا ينجذب إلى الدافئين المتواضعين الأمناء الذين نتطلع إلى أن نكون مثلهم في حياتنا. نشعر بالإجهاد لأننا ودون تفكير كثير يعرف أغلبنا أن اختيار المصداقية بثقافة تفرض علينا كل شيء، بداية من مقدار ما يجب أن يكون عليه وزننا إلى ما ينبغي أن تبدو عليه منازلنا، هو التزام ضخم. ما تركيب المصداقية؟ وما الأجزاء التي تجتمع معا لتشكل نفسا حقيقية؟ إليكم ما طورته. المصداقية هي الممارسة اليومية للتخلي عما نرى أن علينا أن نكون عليه وأن نتقبل ماهيتنا. اختيار المصداقية يعني استجماع الشجاعة لأن نكون غير كاملين، وأن نضع الحدود ونسمح لأنفسنا بأن نكون ضعفاء. أن نمارس التعاطف الذي ينبع من معرفة أننا جميعا مكونون من القوة والمعاناة. رعاية التواصل والشعور بالانتماء يمكن فحسب أن يقع حين نؤمن أننا كافون. تتطلب المصداقية العيش بكامل القلب والحب كذلك، حتى حين يكون الأمر شاقا، وحتى حين نتصارع مع الخزي والخوف، وبالذات حين تكون المتعة قوية للغاية، حتى إننا نخشى أن ندع أنفسنا نشعر بها. ممارسة المصداقية بوعي أثناء معاناتنا في البحث عن الروح هي كيفية استدعائنا للفضل والمتعة والشكر بحياتنا. اختيار المصداقية ليس خيارا سهلا. ألا تكون أي شخص سوى نفسك في عالم يفعل أفضل ما بوسعه ليلا ونهارا ليجعلك أي شخص آخر سوى نفسك، يعني أن تحارب أصعب معركة يمكن لإنسان أن يخوضها، ويعني ألا تتوقف عن الصراع. إن البقاء حقيقيا من أشجع المعارك التي سنخوضها أبدا. حين نختار أن نكون حقيقيين بأنفسنا، يعاني الناس من حولنا ليفهموا كيف ولماذا نتغير. وربما تقلق العائلة والأصدقاء بشأن كيف أن ممارستنا للمصداقية سيؤثر عليهم وعلى علاقتنا معهم، وسيجد بعضهم الإلهام بالتزامنا الجديد، وآخرون ربما يرون أننا نتغير أكثر مما ينبغي، وربما حتى نهجرهم أو نحمل مرآة غير مريحة لهم. أحيانا حين نضغط على النظام فإنه يضغط علينا في المقابل، وهذا الضغط قد يكون أي شيء من دوران العيون والهمسات
إلى صعوبات العلاقات ومشاعر الانعزال. أحياناً يمكن أن تصدر ردود قاسية ومخزية للأصوات الحقيقية. إن المصداقية ليست دائماً الخيار الأكثر أمناً. أحياناً اختيار أن تكون حقيقياً مقابل أن تكون محبوباً يتمحور حول اللعب بخطورة. إنه يعني أن تخرج من دائرة الراحة. وبينما نجاهد لنكون صادقين وشجعانا، من المهم أن نتذكر أن القسوة دوما ما تؤلم، حتى إن كانت الانتقادات غير صحيحة. وحين نسير ضد التيار ونعرض أنفسنا وعملنا للعالم، فإن بعض الناس سيشعرون بالتهديد وسوف يسعون خلف ما يؤذينا أكثر: مظهرنا وقابليتنا للحب وحتى طريقة تربيتنا. والمشكلة أنه حين لا نهتم بما يقوله الناس على الإطلاق ونكون محصنين ضد الأذى، فإننا أيضا نكون غير أكفاء في التواصل. فالشجاعة هي قص قصتنا، لا أن نكون محصنين ضد النقد. فالبقاء ضعفاء هو مخاطرة علينا أخذها إن أردنا أن نختبر التواصل. فهناك مخاطرة بوضع ذاتك الحقيقية أمام العالم، لكنني أعتقد أن هناك مخاطرة أكبر بإخفاء نفسك ومواهبك عن العالم. أفكارنا غير المعبر عنها وآراؤنا وإسهاماتنا لا تذهب بعيدا فحسب، بل يرجح أنها ستتعفن وستقوض شعورنا بالجدارة. أعتقد أن علينا أن نولد ببطاقة تحذير مشابهة لتلك الآتية مع علب السجائر. تحذير: إن قايضت مصداقيتك بالأمان ربما تعاني من الآتي: القلق، الاكتئاب، واضطرابات الأكل، والإدمان، والغضب، واللوم، والاحتقان، والحزن غير المبرر. المنشور الإرشادي رقم 2: تنمية التعاطف مع الذات. التخلي عن الكمالية. الكمالية ليست نفس الشيء مثل السعي لتكون أفضل ما فيك. فالكمالية لا تدور حول الإنجاز الصحي والنمو. هي ليست تحسين الذات، هي بجوهرها تدور حول محاولة نيل الرضا والقبول. إن السعي الصحي يركز على الذات، أما الكمالية فهي تركز على الآخرين. فهم الفرق بين السعي الصحي والكمالي ضروري لخفض الدرع أرضاً والتقاط حياتك. يبين البحث أن الكمالية تعوق النجاح. في الواقع هي غالباً طريق للاكتئاب والقلق والإدمان والتجمد الحياتي. والتجمد الحياتي يشير إلى كل الفرص التي نفقدها، لأننا خائفون أكثر مما ينبغي من أن نخرج أي شيء للعالم مما قد يكون غير كامل. إنه أيضاً كل الأحلام التي لا نتبعها بسبب خوفنا العميق من الفشل وإحباط الآخرين. إنها مخاطرة مرعبة حين تكون كمالياً. إن جدارة نفسك تكون على المحك. للتغلب على الكمالية نحتاج إلى أن نمتلك القدرة على الاعتراف بنقطة ضعفنا أمام الخبرات العالمية للخزي والحكم واللوم، وأن ننمي المرونة في مواجهة الخزي، وأن نمارس التعاطف مع الذات. وحين نصير أكثر حباً وتعاطفاً مع أنفسنا ونبدأ بممارسة المرونة في مواجهة الخزي، يمكننا أن نعتنق عدم اكتمالنا. وفي عملية اعتناق إنسانيتنا سنجد أعظم نعمنا. أظن أن الكمالية توجد بصورة متواصلة. جميعنا لديه ميول كمالية، ولبعضنا ربما تبزغ الكمالية فحسب حين يشعرون بضعف خاص، ولآخرين يمكن للكمالية أن تكون قهرية ومزمنة ومنهكة مثل الإدمان. التعاطف مع الذات. للتعاطف مع الذات 3 عناصر: العطف على النفس، والإنسانية المشتركة، والوعي. وإليكم تعريفات مختصرة لكل منها. العطف على النفس: أن نكون دافئين ومتفهمين نحو أنفسنا حين نعاني من الفشل أو الشعور بعدم الملائمة، بدلاً من أن نكون متجاهلين لآلامنا وأن نجلد أنفسنا بسياط النقد للذات. الإنسانية المشتركة: تقر الإنسانية المشتركة بأن المعاناة والشعور بعدم الملائمة الشخصية هي أجزاء من التجربة الإنسانية المشتركة. الوعي: هو اعتناق نظرة متوازنة نحو المشاعر السلبية كي لا تكبت أو يبالغ فيها. لا يمكننا أن نتجاهل ألمنا وأن نشعر بالتعاطف نحوه بذات الوقت. ويتطلب الوعي ألا نبالغ في تعريف الأفكار والمشاعر كي لا نعلق بها وننجرف بتيار السلبية. الكثيرون منا يعتقدون أن كوننا واعين يعني أن لا نتجنب المشاعر الأليمة،
لكن الوعي يعني أيضاً ألا نبالغ في تعريف أو الإحساس بمشاعرنا، وأعتقد أن هذا أمر رئيسي لأولئك الذين يعانون منا مع الكمالية. الكمالية لا تحدث أبداً في الفراغ، إنها تمس كل من حولنا. إننا نمررها لأطفالنا، وهي خانقة للأصدقاء والعائلات. ولحسن الحظ ينتشر التعاطف أيضاً بسرعة. حين نكون عطوفين على أنفسنا نصنع مخزوناً من التعاطف بوسعنا مده للآخرين. أطفالنا يتعلمون كيف يكونون متعاطفين مع أنفسهم بمشاهدتنا، والناس من حولنا يشعرون بالحرية ليكونوا حقيقيين ومتواصلين. المنشور الإرشادي رقم 3: تنمية روح مرنة، التخلي عن الخدر وانعدام الحيلة. المرونة، أي القدرة على أن تتغلب على الشدائد، كانت موضوعاً نامياً بالدراسات منذ أوائل السبعينيات. في عالم موبوء بالتوتر والمعاناة، الجميع من علماء النفس والأطباء النفسيين والعاملين الاجتماعيين والباحثين بالعدالة الجنائية يرغبون في أن يعرفوا لماذا وكيف يكون بعض الناس أفضل من غيرهم في التعافي السريع من المحن. نرغب في أن نفهم لماذا يمكن لبعض الناس أن يتكيفوا مع التوتر والصدمة بطريقة تتيح لهم أن يتقدموا للأمام في حياتهم، بينما يبدو آخرون أكثر تأثراً ويعلقون بها. ما الذي تتكون منه المرونة؟ إن نظرت إلى البحث الحالي فستجد 5 من أكثر العوامل شيوعاً بين الأشخاص المرنين. 1. هم واسعو الحيلة ولهم قدرات جيدة على حل المشاكل. 2. يرجح أن يطلبوا العون. 3. لهم اعتقاد بأن في وسعهم فعل شيء سيساعدهم على إدارة مشاعرهم وعلى أن يتكيفوا مع الوضع. 4. عندهم مساعدة اجتماعية متاحة لهم. 5. هم متواصلون مع الآخرين مثل العائلة أو الأصدقاء. وهناك أيضا أنماط 3 مهمة كضرورة للمرونة: غرس الأمل، ممارسة الوعي الضروري، التخلي عن الشعور بالخطر وعن تقليل حدة نقاط الضعف وعدم الارتياح والألم. لنلقي نظرة على كل منها وكيف أنها متصلة بالمرونة والروح. الأمل وانعدام الحيلة. مثل معظم الناس ظننت دوما الأمل كشعور دافئ بالتفاؤل والإمكانية، لكنني كنت على خطأ. صدمت من أن أكتشف أن الأمل ليس شعورا، إنه طريقة تفكير أو عملية معرفية. فالمشاعر تلعب دورا داعما، لكن الأمل حقيقة هو عملية فكرية مؤلفة مما يسميه شنايدر ثلاثية الأهداف والمسارات والإسناد. بعبارة بسيطة للغاية، يحدث الأمل حين يكون عندنا القدرة على وضع أهداف واقعية. يكون عندنا القدرة على اكتشاف كيف سنحقق هذه الأهداف. نؤمن بأنفسنا. لذا الأمل خليط من وضع الأهداف والتحلي بالإصرار والمثابرة لمتابعتها والإيمان بقدراتك. إننا ننمي توجهاً عقلياً آملاً حين نفهم أن بعض المساعي القيمة ستكون صعبة ومستغرقة للوقت وليست ممتعة على الإطلاق. يتطلب الأمل أيضاً أن نعي أنه لمجرد كون عملية الوصول لهدف ما صادف أنها مرحة وسريعة ويسيرة، لا يعني أن له قيمة أقل من الهدف الصعب. إن أردنا أن نزرع الأمل فعلينا أن نرغب في أن نكون مرنين وأن نبرهن على مثابرتنا، ولن يبدو كل هدف كغيره أو يشعرنا مثل غيره. ممارسة الوعي الضروري. إنه بتركيبنا الحيوي نثق بما تراه أعيننا، وهذا يجعل العيش في عالم منقح بعناية ومعالج بصورة مبالغ فيها ومعدل مظهره أمر خطير للغاية. فإن أردنا أن نعد روحا مرنة وأن نتوقف عن السقوط فريسة لمقارنة حياتنا العادية بالصور المصنعة، نحتاج إلى أن نعلم كيف نفحص واقعيا ما نراه. علينا أن نتمكن من أن نسأل وأن نجيب عن هذه الأسئلة. 1. هل ما أراه حقيقيا؟ هل تعكس هذه الصور الحياة الواقعية أم الخيال؟ 2. هل تعكس هذه الصور العيش الصحي بكامل القلب أم تحول حياتي وجسدي وعائلتي وعلاقاتي إلى أشياء وسلع؟ 3. من يستفيد برؤية هذه الصور والشعور بالسوء حول نفسي؟ الخضر والتقليل من حدة الشعور. أقوى المشاعر التي نمر بها لها نقاط حادة للغاية، مثل طرف الشوكة. حين تخزنا تسبب لنا عدم الارتياح بل وحتى الألم.
بل إن التوقع أو الخوف من هذه المشاعر فحسب بوسعه أن يطلق عنان الشعور بضعف ما بداخلنا. للعديدين منا استجابتنا الأولى للشعور بالضعف وألم هذه النقاط الحادة ليس أن نقبل بعدم الارتياح وأن نشعر به إلى أن يزول، ولكن نفضل بدلاً من هذا أن نجعل الشعور يذهب، ونفعل هذا بالتخدر وتقليل حدة الشعور بالألم بأي شيء يقدم لنا أسرع وسيلة للارتياح. بوسعنا أن نتخدر بحزمة كاملة من الأمور، ومن بينها الكحول والعقاقير والطعام والعلاقات والمال والعمل والرعاية والبقاء منشغلين والفوضى والتسوق والتخطيط والكمالية والتغيير المستمر والإنترنت. حين نصيب ظلامنا بالخضر نخدر نورنا. لا يمكننا أن نضع قائمة بالمشاعر السيئة ونقول أنا سأخدر هذه. بوسعك تصور تلك الدائرة المفرغة التي يصنعها هذا. لا أختبر الكثير من المتعة، لذا ليس عندي مخزون لأسحب منه حين تقع الأمور الصعبة، فهي تشعرني حتى بألم أكبر، لذا أتخدر وأتخدر كي لا أشعر بالمتعة، وهكذا. سواء أكنا نتغلب على محنة أم ننجو من صدمة أم نتعامل مع التوتر والقلق، فإن تملك شعور الهدف والمعنى والمنظور في حياتنا يساعدنا على أن ننمي فهمنا وأن نتقدم للأمام. ودون غرض أو معنى أو منظور من اليسير أن نفقد الأمل وأن نخدر مشاعرنا أو أن نصير عاجزين بظروفنا ونشعر بالضآلة وبقدرة أقل وسنتوه بوجه المعاناة. المنشور الإرشادي رقم 4: تنمية الشكر والمتعة. التخلي عن الشعور بالندرة والخوف من المجهول. الشكر. حين يتعلق الأمر بالشكر، الكلمة التي قفزت نحوي أثناء عملية البحث هذه هي كلمة الممارسة. لسنوات ارتبطت بمفهوم التوجه العقلي للشكر، ومن حينها تعلمت أن التوجه هو التولي نحو أمر ما عقليا أو طريقة بالتفكير، وأن امتلاك توجه عقلي ما لا يترجم دائما إلى سلوك. ويبدو أن الشكر دون ممارسة يشبه قليلا الإيمان دون عمل، فهو أمر يخلو من الحياة. المتعة. علمني البحث أن السعادة والمتعة تجربتان مختلفتان. تعلمت أيضا أنه لا المتعة ولا السعادة دائمتان. لا أحد يشعر بأنه سعيد كل الوقت أو مستمتع كل الوقت. كلتا الخبرتين تأتي وتذهب. السعادة مرتبطة بالمواقف الخارجية والأحداث، ويبدو أنها تذهب وتأتي حسب ما تأتي الظروف وتذهب. لكن خبرتنا الفعلية بالمتعة، هذه المشاعر القوية بالتواصل الروحي العميق والفرحة، تستحوذ علينا بطريقة هشة للغاية. أنا أود أن أمر بسعادة أكثر، لكنني أرغب بأن أعيش من موطن الشكر والمتعة. لفعل هذا أظن أن علينا أن نلقي نظرة فاحصة بدقة على الأمور التي تعترض طريق الشكر والمتعة، وإلى حد ما كذلك تفعل مع السعادة. الخوف من المجهول. معظمنا جرب أن يكون على حافة المتعة ليتغلب عليه شعور الضعف ويلقي به في الخوف، حتى يكون بوسعنا أن نتحمل الضعف وأن نحوله إلى شكر، فستجلب إلينا مشاعر الحب القوية غالبا الخوف من الخسارة. إن كان علي أن ألخص ما تعلمته عن الخوف والمتعة فهذا ما سأقول: الظلام لا يدمر النور بل يحدده. إن خوفنا من الظلام هو الذي يلقي بمتعتنا إلى الظلال. الندرة. هذه أوقات عصيبة ومخيفة، وهي تنمي فينا الشعور بالندرة. إننا نخشى أن نخسر ما نحبه أكثر، ونكره أنه ليس هناك أي ضمانات. نظن أنه إن كان في وسعنا أن نهزم الضعف بتصور الخسارة فسوف نعاني بصورة أقل. نحن مخطئون، ليس هناك أي ضمانات. إن لم نكن نمارس الشكر ونسمح لأنفسنا بأن نعرف المتعة، فإننا نضيع الأمرين الوحيدين اللذين سيساعداننا بالفعل أثناء الأوقات العصيبة التي لا مفر منها. بالنسبة لي وللكثيرين منا، إن أول أفكار اليقظة في اليوم هي: لم أحصل على نوم كاف، والتالية هي: ليس عندي وقت كاف. سواء كان هذا صحيحا من عدمه، إن فكرة عدم الكفاية تبزغ لنا آليا قبل أن نفكر حتى بالتشكك فيها أو بالتحقق منها. نقضي معظم ساعات وأيام حياتنا نسمع أو نشرح أو نشتكي أو نقلق بشأن ما إذا كنا نحظى بكفايتنا.
لنا جميعا الخيار بأي وضع قد نتخذ خطوة للخلف، وأن نتخلى عن التوجه العقلي للندرة. ما إن نتخلى عن الندرة نكتشف الحقيقة المدهشة للكفاية. بالكفاية لا أعني كمية من أي شيء، فالكفاية ليست خطوتين ارتفاعا عن الفقر وخطوة أدنى من الوفرة. إنها ليست مقياسا للكاف بالكاد أو الأكثر من كاف. فالكفاية ليست كما على الإطلاق، إنها خبرة شعورية، سياق نصنعه، إعلان، معرفة بأن هناك ما يكفي وأننا كافون. الكفاية تقع داخل كل منا، وبوسعنا أن نستدعيها من الآن فصاعدا. إنها وعي وانتباه واختيار عمدي للطريقة التي بها نفكر بشأن ظروفنا. المنشور الإرشادي رقم 5: تنمية البديهة، التخلي عن الحاجة لليقين. البديهة ليست مستقلة عن أي عملية تفكير منطقي. في الواقع يعتقد علماء النفس أن البديهة هي عملية ربط لا واع بسرعة فائقة كأحجية عقلية. يقوم المخ بأخذ ملاحظة، ثم يفحص ملفاته ويوصلها بالذكريات الحالية والمعرفة والخبرات. ما إن يضع معا سلسلة من التوصيلات فإننا نحصل على غريزة لما لاحظناه. أحيانا بديهتنا أو غريزتنا تخبرنا بما نحتاج إلى معرفته، ومرات أخرى توجهنا نحو إيجاد الحقائق والتفكير المنطقي. حسب ما تبين الأمر، ربما تكون البديهة هي الصوت الهادئ داخلنا، لكن هذا الصوت ليس مقصورا على رسالة واحدة. فأحيانا تهمس بديهتنا: اتبع غرائزك، ومرات تصرخ: عليك أن تفحص هذا، ليس عندنا معلومات كافية. في بحثي وجدت أن ما يخرس صوت بديهتنا هو حاجتنا لليقين. معظمنا غير جيدين بعدم المعرفة، فنحن نحب الأمور اليقينية والضمانات كثيرا، حتى إننا لا نلقي بالا لنتائج عمليات التوافق التي تتم في مخنا. على سبيل المثال، بدلا من احترام الغريزة الداخلية القوية، نصبح خائفين ونبحث عن تأكيدات من الآخرين، كأن نسأل: ما الذي تظنه؟ أو أينبغي أن أفعل هذا؟ حسب ما ذكرت سابقا، إن تعلمنا أن نثق بحدسنا يمكن أن يخبرنا بأننا ليس عندنا غريزة جيدة بشأن أمر ما، وأننا نحتاج للمزيد من البيانات. ومثال آخر على كيف تخرب حاجتنا لليقين حدسنا هو حين نتجاهل تحذير غريزتنا بالإبطاء وجمع المزيد من المعلومات أو الفحص الواقعي لتوقعاتنا. حين نهرع بتهور إلى القرارات الكبيرة، ربما يكون هذا لأننا لا نرغب في معرفة الأجوبة التي ستنبع من القيام بالجهد اللازم. نعلم أن اكتشاف الحقائق ربما يؤدي بنا بعيدا عما نظن أننا نرغبه. حين نرغب فحسب في أن ننتهي من أخذ القرار، تكون فكرة جيدة أن نسأل أنفسنا: سواء ما إذا كنا لا نطيق ضعف البقاء ساكنين طويلا بما يكفي لنفكر في الأمر مليا ونتخذ قرارا واعيا. لذا حسب ما ترى، الحدس ليس دوما مداره الوصول للأجوبة من الداخل. أحيانا حين نلج إلى حكمتنا الداخلية تخبرنا أننا لا نعلم ما يكفي لنتخذ قرارا دون بحث أكثر. وإليكم التعريف الذي صنعته لهذا البحث: الحدس ليس طريقة واحدة للمعرفة، إنه قدرتنا على أن ندع مسافة لعدم اليقين، ورغبتنا في الثقة بالطرق الكثيرة التي بها نمينا المعرفة والرؤية، ومن بينها الغريزة والخبرة والإيمان والمنطق. المنشور الإرشادي رقم 6: تنمية الإبداع، التخلي عن المقارنة. المقارنة تدور بكليتها حول الانسجام والمنافسة. في البداية يبدو الأمر كما لو أن الانسجام والتنافس يجتمعان حصريا، لكنهما ليس كذلك. حين نتنافس نرغب في أن نرى من أو ما هو الأفضل بين مجموعة معينة من الأمور المتشابهة. من اليسير أن نرى كم هو عسير أن نخصص وقتا للأمور الأهم مثل الإبداع والشكر والمتعة والمصداقية، حين ننفق كميات ضخمة من الطاقة على الانسجام والتنافس. الآن أعي لي ماذا تقول صديقتي لورا ويليامز: المقارنة هي لص السعادة. لا يسعني أن أخبركم كم من المرات شعرت بشعور طيب للغاية بشأن عائلتي وحياتي، ثم بجزء من ثانية يتبخر، لأنني بوعي أو دونه بدأت أقارن نفسي بالآخرين. دعوني ألخص لكم ما تعلمته عن الإبداع من عالم الذي يعيشون بكامل قلوبهم ويحبون.
كلمة أنا لست مبدعا كثيرا لا تصلح، فليس هناك شيء مثل المبدعين وغير المبدعين، هناك فقط أناس يستخدمون إبداعهم وأناس لا يفعلون. الإبداعية غير المستخدمة لا تختفي فحسب، بل تعيش داخلنا حتى يعبر عنها، أو تهمل حتى تموت، أو تختنق بالاحتقار والخوف. 2. الإسهام الفريد من نوعه الوحيد الذي نصنعه أبداً بهذا العالم سيكون وليد الإبداع. وصف الكاتب ويليام بلومر الإبداعية بأنها القدرة على ربط غير المترابط على ما يبدو. التخلي عن المقارنة ليس بنداً بقائمة مهام، لمعظمنا إنه أمر يتطلب الوعي المستمر. من اليسير للغاية أن نشيح بأعيننا عن مسارنا لننظر فيما يفعله الآخرون، وما إذا كانوا متقدمين عنا أو خلفنا. الإبداعية، وهي التعبير عن أصالتنا، تساعدنا على البقاء واعين بأن ما نجلبه للعالم أصيل كليا ولا يمكن مقارنته. المنشور الإرشادي رقم 7: تنمية اللعب والراحة. إن كنت تتساءل لما اللعب والراحة مجموعان معا بهذا المنشور الإرشادي، فهذا لأنه بعد قراءة البحث عن اللعب أفهم الآن أن اللعب ضروري لصحتنا وآدائنا كالراحة تماما. إذا كنت مثلي ترغب في أن تعرف ما اللعب تحديدا، هناك 7 خصائص للعب. الأولى هي أن اللعب يبدو أنه بلا هدف بصورة أساسية، يعني هذا أننا نلعب لغرض اللعب ذاته، ونفعل هذا لأنه ممتع ونرغب في فعله. لدينا الكثير لفعله والقليل من الوقت، حتى إن فكرة قضاء وقت بفعل أي شيء غير مرتبط بقائمة المهام يصنع التوتر بالفعل. نحن نقنع أنفسنا أن اللعب هو مضيعة لوقت ثمين. ما هو صادم بشأن التشابه بين الحاجة الإحيائية للعب وحاجة أجسادنا للراحة، موضوع ظهر أيضا كفكرة رئيسية للعيش بكامل القلب. يبدو أن العيش والحب بكامل قلوبنا يتطلب منا أن نحترم حاجة أجسادنا للتجديد. إن أردنا أن نعيش حياة بكامل القلب، فعلينا أن نصير عمديين بشأن غرس اللعب، وأن نتخلى عن الإجهاد كرمز لحالتنا، وعن الإنتاجية كقيمة لذواتنا. ماذا إن كنا طبيعيين وهادئين وسعيدين؟ هل يحتسب هذا؟ أظن أن الإجابة هي نعم فحسب، إن كان هذا يحتسب بالنسبة لنا. إن كان ما يهم بالنسبة لنا هو ما نحن به مهتمون، إذن اللعب والراحة مهمان. إن كان ما يعنينا هو ما يظنه الآخرون أو يقولونه أو يقدرونه، لنعد إلى الإجهاد والإنتاج للإحساس بقيمة النفس. المنشور الإرشادي رقم 8: تنمية الهدوء والسكون. التخلي عن القلق كأسلوب حياة. أعرف الهدوء بأنه صنع منظور ووعي، بينما نتحكم بردود الفعل الشعورية. حين أفكر في الهادئين، أفكر في أشخاص بوسعهم جلب المنظور للمواقف المعقدة والشعور بمشاعرهم دون التفاعل مع المشاعر الشديدة مثل الخوف والغضب. عالمة النفس والكاتبة هاريت لارنر تقول: القلق معد للغاية، لكن الهدوء كذلك. أنرغب بأن نعدي الناس بالمزيد من القلق، أو أن نشفي أنفسنا والناس من حولنا بالهدوء. إن اخترنا أن نشفى بالهدوء، فعلينا أن نلتزم بممارسته. من المفيد للغاية أن نتعرف على المشاعر التي يرجح أن تشعل شرارة ردود الفعل التفاعلية، ثم نمارس ردود الفعل غير التفاعلية. بالنسبة لي، التنفس هو أفضل مكان للبدء. أخذ نفس فحسب قبل أن أستجيب يبطئني، وعلى الفور يبدأ بنشر الهدوء. السكون. مفهوم السكون أقل تعقيداً من مفهوم الهدوء، ولكن بالنسبة لي على الأقل هو أصعب كثيراً في وضعه موضع التطبيق. السكون لا يدور حول التركيز على العدم، بل يدور حول صنع وضوح. إنه فتح مساحة شعورية خالية من الزحام، والسماح لأنفسنا بأن نشعر بمشاعرنا ونفكر بأنفسنا ونحلم أحلامنا ونتساءل. نقنع أنفسنا بأننا إن ظللنا منشغلين بما يكفي وظللنا نتحرك، فلن يتمكن الواقع من إدراكنا. لذا نظل متقدمين عن حقيقة كم نكون شاعرين بأننا مرهقون وخائفون ومرتبكون أحيانا. بالطبع، موطن السخرية في الموضوع أن الأمر الذي يرهقنا هو محاولة أن نظل سابقين للشعور بأننا مرهقون، وهذه صفة مديمة للقلق.
بعالمنا المتزايد بالتعقيد والقلق، نحتاج لوقت أكثر لفعل أمور أقل وأن نكون أقل. حين نبدأ أولاً بتنمية الهدوء والسكون بحياتنا، يمكن أن يكون الأمر عسيراً، لا سيما حين ندرك كيف يحدد القلق الكثير جداً من حياتنا اليومية. لكن بينما تصير ممارساتنا أقوى، يفقد القلق قبضته، ونحظى بالوضوح بشأن ما نقوم به أينما نتوجه، وما الذي يحمل معنى حقيقيا بالنسبة لنا. المنشور الإرشادي رقم 9: تنمية العمل ذي المعنى، التخلي عن الشك في النفس. لجميعنا هبات ومواهب. حين ننمي هذه الهبات ونشاركها مع العالم، نصنع حساً بالمعنى والهدف بحياتنا. إهدار هباتنا يجلب الألم لحياتنا. حسب ما اتضح، ترك استخدام الهبات التي وهبت لنا ليس فحسب أمراً محمود العاقبة أو سيئاً للغاية، نحن ندفع ثمنه من صحتنا العاطفية والجسدية. حين لا نستخدم مواهبنا لحصد العمل ذي المعنى، فإننا نعاني، نشعر بأننا منعزلون ومثقلون بمشاعر الخواء والضيق والحنق والخزي والإحباط والخوف وحتى الحزن. استخدام هباتنا ومواهبنا لصنع عمل ذي معنى يتطلب قدراً هائلاً من الالتزام، لأنه في كثير من الحالات لا يكون العمل ذو المغزى هو ما يدفع فواتيرنا. لا أحد بوسعه أن يحدد ما هو الشيء ذو المغزى بالنسبة لنا. الثقافة لا تستطيع أن تحدد ما إذا كان هذا هو العمل خارج المنزل أو تربية الأولاد أو المحاماة أو التعليم أو الرسم. مثل هباتنا ومواهبنا، يكون المعنى فريداً من نوعه بالنسبة لكل منا. الشك بالنفس. إن كان تطوير ومشاركة هباتنا هو كيفية توفيرنا للروح، فالشك في النفس هو ترك خوفنا يهدم إيماننا. لنتغلب على الشك بالنفس، علينا أن نبدأ بتملك الرسائل. ما الذي يجعلنا خائفين؟ ما الموجود على قائمة المفترض خاصتنا؟ من يقول ولماذا؟ أفكار أخيرة. أظن أن أغلبنا قد طور مقاييس حساسة للهراء حين يتعلق الأمر بقراءة كتب مساعدة الذات. ربما هذا أمر جيد، فهناك كتب أكثر من اللازم تقطع وعوداً لا يمكنها الوفاء بها، أو تجعل التغيير يبدو أسهل كثيراً مما هو عليه. مهما كنا خائفين من التغيير، فالسؤال الذي علينا في النهاية أن نجيب عليه هو: ما المخاطرة الأعظم؟ أن أتخلى عما يظنه الناس، أو أتخلى عما أعتقد أنه أنا؟ بهذا العالم، اختيار المصداقية والجدارة هو عمل مقاومة محض. اختيار أن نعيش وأن نحب بكامل قلوبنا هو عمل من أعمال العصيان. ستربك وستغضب وسترعب الكثيرين، ومن بينهم نفسك. في دقيقة ما ستدعو أن يتوقف التحول، وفي الدقيقة التالية ستدعو لكي لا ينتهي أبداً. سوف تتساءل أيضاً: كيف يمكنك أن تشعر بشجاعة عارمة وبخوف كاسح بالوقت ذاته؟ استمعتم إلى ملخص كتاب نعمة عدم الكمال لبريني براون. قرأه عليكم سعيد ولد محمد.